الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنحكي اليوم عن أهم أسباب الشخير عند الأطفال والكبار وطرق العلاج. أهم الأسباب للشخير كالتالي: طبعا تضخم اللوزتين، كمان تضخم اللحمية والتهاب اللوزتين، كمان الحساسية بشكل عام والحساسية الأنفية بشكل خاص. طبعا كمان النوم بوضعية خاطئة، كمان الوزن الزايد والسمنة. كل هذه أسباب. كمان سقف الحلق المنخفض، والنوم والإنسان ينام وفاتح ثومه مثلا، هذه برضو من أهم الأسباب اللي بتؤدي للشخير. نيجي لطرق العلاج بعلاج السبب، بمعنى إذا كان السبب للحمية للشخير هو اللحمية فبنروح بنعمل استئصال للحمية، أو إذا كان السبب هو الحساسية بنروح بنعالج الحساسية، وإذا كان السبب هو التهاب اللوزتين وتضخمهم فبنعالج التهاب اللوزتين في الأول وبعدين بنشيلهم، يعني استئصال اللوزتين. إذا كان السبب التهاب الجيوب الأنفية بنعالج التهاب الجيوب الأنفية. كمان إذا كان السبب هو إنه سقف الحلق نازل بنحوله للجراحة عشان يعملوا له رفع سقف الحلق. في جهاز فموي يوضع لتثبيت الحنك، خصوصا إذا كان عندهم حنك رخو بسبب برضو الشخير. في جهاز فموي متوفر في الصيدليات بيثبت الحنك، خصوصا إذا كان رخو بيثبت اللسان، خصوصا في الوضعية أثناء النوم. كمان اللي وزنهم زايد أو عندهم سمنة لازم يعملوا رياضة ويخفضوا وزنهم عشان يقللوا من الشخير. كمان أحسن حاجة وآخر حاجة اللي هي من طرق العلاج تغيير وضعية النوم. بمعنى إيه؟ يعني إذا ينام على بطنه أو على ظهره حيزود الشخير، هذه هي الوضعية الخاطئة. يصح الوضع ينام على جنبه أو يرفع راسه، يحط مخدة تحت ظهره، ينام رافع راسه بزاوية 45 درجة عشان إيش؟ يقلل من حدوث الشخير. ودمتم في أمان الله.